في لي 3 فيديو اللي دازو كنا خدمنا على لي ستركتور كونديسيونيل وقلنا ان هاد لي ستركتور كونديسيونيل كيخلونا اننا نكونترولي لو كود ديالنا ونيكزيكوتيوه سولون واحد المجموعه ديال الشروط او واحد المجموعه ديال لي كونديسيون. في هاد لا فيديو غادي نشوفوا النوع الرابع ديال لي ستركتور كونديسيونيل. باش نفهموا مزيان هاد النوع هذا نفترض عندنا واحد البائع كيبيع الخضر والفواكه. هاد البائع هذا كيفكر انه يرفع من الارباح ديالو. الوغ الفكره اللي جاتو انه يقاد واحد الموقع الكتروني ويحط فيه لي زاليمون او الخضر والفواكه اللي كيبيع. من بعد فاش كيجي مثلا واحد لاشتور اللي باغي يشري مثلا الخضر والفواكه اشنو غادي يدير؟ غادي يدخل فقط اسم ديال مثلا هنا في الحاله الفاكهه اللي مثلا البنان وابخي الالغوريثم او لو سيت اللي دار غادي افيشي ليه الثمن ديال الكيلوغرام ديال هذه الفاكهه هذه. مثلا فاش غادي يدخل البنان غادي يعطيه 9 ديال الدراهم. مثلا فاش غادي يدخل الطوماط غادي يعطيه كل البري ديال هذا 1 كيلو ديال الطوماط هو 3 درهم. لا ميم شوز في البوم، لا ميم شوز في لافوكا، لونيون، كاروت. فاش يدخل مثلا كونكومبر هاد لاليمون ما عندش داك البائع الوغ غادي افيشي ليه هاد الميساج لاليمون نيكزيست با. الوغ الا فكرنا كيفاش نقادو هاد الالغوريثم هذا، الطريقه اللي غادي تستعملوا هي الطريقه ديال لي ستركتور كونديسيونيل. كتقولوا مثلا سي هاد الخضره كاينه غادي نافيشي الثمن ديالها، سينو غادي نشوف اشنو هي الخضره اللي كتبتاني ولا اشنو هي الفاكهه اللي كتبتاني ونكتب الثمن ديالها انسي دو سويت. الوغ الالغوريثم اللي غادي يكون عندنا هو الالغوريثم بري اليمون. من بعد غادي يكون عندنا اون سول فاريابل اللي هو دو تيب شين دو كاركتير. على شين دو كاركتير لان داك لوتيليزاتور كيطابي الاسم ديال الخضره ولا الاسم ديال الفاكهه. ليطاب الثانيه هي ريكوبيري لا فالور ديال ا اللي غادي يدخلها لوتيليزاتور. ومن بعد خصني نشوف اشنو هي لا فالور دو ا اللي انطلاقا من ديك لا فالور غادي افيشي الثمن ديال الكيلوغرام ديال داك لاليمون اللي دخل لوتيليزاتور. مثلا الا كان ا هو البنان غادي نكتب كو لو بري دان كيلو دو سات اليمون هو 9 ديال الدراهم. سينون يعني الا ما كانش بنان خصني نعاود نشوف شنو هي لا فالور دو ا. اذا كانت بوم خصني نقول انا لو بري دان كيلوغرام دو سات اليمون 8 درهم. سينون الا كانت لافوكا خصني نكتب ان الثمن ديالها 22 درهم. سينون الا كان لونيون الثمن ديالو هو 4 ديال الدراهم. سينون الطوماط، سينون الكاروت. فينالمون سينون الاخيره كتعني انه الا دخل واحد لاليمون اللي ما عندش داك البائع غادي يكتب لي ان لاليمون نيكزيست. ومن بعد خصني نسد كلشي هادشي اللي حليت دونك فانسي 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 اكسيتيرا. الا لاحظتوا مزيان هنا درت 6 ديال سي. الا كان هاد البائع كيبيع اكثر من هاد لي زانيمون يعني كيبيع 20 اليمون غادي ندير بزاف ديال سي وبالتالي نقدر ندير دي زيرور في البروغرام ديالي. ومن بعد البروغرام ما غاديش يكون كومبريونسيبل الا بغيت نبدلو او لا نزيد فيه شي حاجه. هنا باش نحلوا هذا البروبليم خصنا نخدموا بواحد لو تيب اخر ديال لي ستركتور كونديسيونيل اللي كنخدموا بهم الا كانوا عندي بزاف ديال سي. هاد لو تيب هذا كيتسمى ستركتور اشوا مولتيبل. لوبجيكتيف ديالو انه كيهنينا اننا نستعملوا بزاف ديال السي. الوغ لا سانتاكس ديالو هي هادي كنكتب ك الفاريابل يعني السميه ديال الفاريابل اللي عندي ف. الا كانت لا فالور ديال داك الفاريابل هي لا فالور 1 غادي اكزيكوتي لانستركسيون 1. كانت لا فالور ديالو هي لا فالور 2 كان اكزيكوتي لانستركسيون 2 حتى كنوصل لا فالور ان كان اكزيكوتي لانستركسيون ان. سينو يعني الا كدخل لوتيليزاتور واحد لا فالور اللي ماشي في دوك لي فالور اللي هما من 1 حتى لان كنكتب ليه واحد لو ميساج اخر. هنا كاينين بزاف ديال الكتابات لهذا الستركتور اشوا ملتيب. في هذا الكود اللي درت هنا الطريقه اللي كنستعمل هي باستعمال كا. كاين اللي كيستعمل سولون ولكن راه كيبقى نفس لا لوجيك ونفس المنطق. دابا غادي نعاودو نرجعوا لذاك البروبليم اللي شفنا ونعاودو نقادو اون اوتيليزون لا ستركتور كا. غادي نحتفظ بنفس الاسم ديال الالغوريثم بنفس الفاريابل واوسي غادي نطلب من لوتيليزاتور انه يدخل لا فالور دو ا. اونسويت غادي نكتب كا السميه ديال الفاريابل في هذه الحاله هو ا ابري فو في الفان كندير فان كا. من بعد كنكتب جميع لي فالور ديال هاد ا. مثلا لا فالور الاولى هي بنان. هنا الا لاحظتوا كندير اونتر دو غيومي لان اون شين دو كاركتير. الا دخل لوتيليزاتور بنان دو بوين اشنو غادي نكتب ليه؟ كنكتب ليه ان البري دو سات اليمون هو 9 ديال الدراهم. الا دخل لوتيليزاتور دوطخ فالور بحال مثلا بوم، افوكا، اونيون، طوماط، كاروت اشاك فوا قدام كل فالور كنكتب البري ديالها. اي فينالمون سينون الا دخل لوتيليزاتور واحد لاليمون ما كاينش عندنا في دوك لي فالور كنكتبوا ليه كل لاليمون نيكزيست با. تلاحظوا هنا مزيان ان داك البروبليم اللي كنا خدمنا عليه او ديبو ديال الفيديو حليناه بواحد الطريقه بسيطه بزاف باستعمال لانستركسيون كا. دونك هذا مثال ديال الاستعمال ديال ستركتور كا فاش كيكون عندنا بزاف ديال لي شوا. باش نفهموا اكثر غادي نعاودو نخدموا على واحد ليكزيرسيس اخر. هذا ليكزيرسيس الهدف منه اننا نكتب واحد الالغوريثم اللي كيطلب من اليوتيليزاتور يدخل واحد لونتي واحد العدد. هذا العدد كيكون محصور بين 1 حتى 7. اشاك فوا اشاك فالور كيدخل لوتيليزاتور خصني نكتب ليه لو جور كورسبوندون. مثلا الا دخل لوتيليزاتور واحد غادي افيشي ليه لاندي. الا دخل جوج غادي افيشي ليه مثلا ماردي. الا دخل 7 غادي نافيشي ليه
ديمونش، ولا دخل واحد لا فالور اخرى ما كاينش عندي من 1 حتى 7 غادي نكتب لوتيليزاتور كو لو نود جور انكوريكت. بطبيعه الحال غادي نكتب دائما الالغوريثم سميت الالغوريثم هو جور د لا سيمين. الفاريابل اللي غادي يكون عندنا في الحاله هنا هو ان لو تيب ديالو اونتي حيت كاين في ليكزارسيس انا خصو يكون اونتي. ابري ليتاب سيفونت هي انني خصني نطلب من لوتيليزاتور يدخل واحد لو نومبر اونتر 1 و 7 وريكوبيري داك لا فالور ب ان. انsuite ليتاب سيفونت هي كا لي كا د ان. الا كان لوتيليزاتور دخل لا فالور 1 هنا درنا 1 بلا لي غيومي. علاش؟ لان 1 دو تيب اونتي. غادي نافيشي كو لوتيليزاتور كو لاندي، يعني 1 المقابل ديالو هو لاندي. إلا دخل لوتيليزاتور 2 سي ماردي، إلا دخل 3 سي ميركودي، دخل 4 سي جودي، حتى 7 اللي هي ديمونش. إلا دخل لوتيليزاتور واحد القيمة أخرى كيما غادي تكون هاد القيمة، مثلا دخل 70 80 10 13 ناقص 2، دائما غادي تكتب ليه كو لو نومبر اللي دخل انكوريكت لأنه خصو يدخل لنا واحد النومبر اللي هو اونتر 1 و 7. بهاد ليكزارسيس هذا غادي نكونوا شفنا ستركتور اشوا مولتيبل اللي كتخلينا اننا نيكزيكوتيو بزاف ديال لي شوا سولون لي كا ديال واحد الفاريابل.